السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال الدروة l'introduction à l'étude de droit de semestre 3. هذا البارتي 6 الجزء رقم 6. إن شاء الله في البارتي ديال اليوم نشرح لكم لي سورس دو لا ريغل دو دروا. بالنسبة للسورس دو لا ريغل دو دروا يعني دوك المصادر اللي كيعتمدوا القانون المغربي بالنسبة للأحكام ديال القانون. أول حاجة كاين لي سورس تراديسيونيل يعني المصادر التقليدية. parmi les sources traditionnelles كنلقاو لا religion الدين. Donc fidèle à sa tradition religieuse, le Maroc a fait de l'islam sa religion d'État. D'ailleurs, le roi est en même temps le souverain et amir al-mu'minin. Donc حنا كنعرفوا بأن الديانة الرسمية اللي كاينة في المغرب ولا الدين الرسمي في المغرب هو الإسلام. المغرب كيتاخد الإسلام هو الدين ديالو. ومن جهة أخرى الملك كيتعتبر هو القائد الحاكم وأمير المؤمنين. En application de ce principe constitutionnel, le charia, le Coran plus la Sunna constituaient une source non négligeable du droit marocain, surtout en matière de statut personnel, familial et successoral et dans le cadre des immeubles non immatriculés. Donc حنا كنعرفوا بأن الدين الإسلامي هو الدين الرسمي ديال المغرب وأمير المؤمنين هو الملك. دونك المغرب كيعتمد على الشريعة الإسلامية يعني القرآن والسنة في القانون ديالو. يعني باغمي لي سورس ديال القانون المغربي كنلقاو الشريعة الإسلامية. الشريعة الإسلامية كما قلت لكم القرآن والسنة اللي كيتعتبروا واحد السورس اللي كياخد واحد القيمة كبيرة في القانون المغربي، خصوصا في الأمور اللي كتخص لي ستاتيت بيرسونيل يعني الأحوال الشخصية والأحوال العائلية، بحال مثلا الزواج، الطلاق، الإرث، هادشي ديال لي سيكسوغال، الإرث، هادشي ديال ليريتاج. حيت دابا كيشوفوا دابا الإرث في المغرب الورث كيكون على حسب الدين الإسلامي، على حسب داكشي اللي كاين في القرآن والسنة. وصي بالنسبة للزواج والطلاق وحتى دون لو كادر ديال زيموبل لي زيموبل يعني في هادشي ديال الحاجات مثلا يقدر يكون البيع والشراء. هكا كاين شي امور مثلا كيحرم شي حوايج اللي ما كيحرم كاين في الدين الاسلامي محرمين، دونك حتى القانون المغربي تيحرمهم. aussi parmi les sources traditionnelles ديال la règle du droit au Maroc كنلقاو لو كوتيم العادات والتقاليد appelé aussi عرف peut être défini comme étant une règle de droit qui découle d'une pratique ancienne d'habitude d'usage qui s'était prolongée dans le temps. يعني les coutumes ولا كيتسموا العرف هما واحد الريغل دو دروا اللي كيمشي بالبراتيك بالتطبيق، يعني شي حاجه قديمه كنا كنديروها شحال هادي صافي ولات عاده عندنا ولات دابيتود. وليزاج يعني التقاليد العادات حتى هما كيتعتبروا من القواعد ولا من المصادر الاساسيه للقاعده القانونيه في المغرب. دونك لا كوتيم كومبورت دو زيليمون. في لا كوتيم في العادات والتقاليد كنلقاو جوج الانواع. كنلقاو ان إليمون ماتيريال et un élément psychologique. Un élément matériel, c'est la pratique prolongée dans le temps. يعني élément matériel de la coutume يعني شي حاجة اللي كتستمر التطبيق ديالها كيستمر في الزمان. c'est la pratique prolongée dans le temps. شي حاجة اللي كنديروها وكتشد واحد المدة طويلة كيديروها داروها الأجداد ديالنا وبقات ديما كتعاود في لوطو حتى ولات parmi les sources de la règle de droit. Un élément psychologique, c'est un élément psychologique يعني عنده علاقة بالمونتاليتي بالنفسية. C'est le caractère obligatoire de cet usage ou plus exactement la croyance populaire au caractère obligatoire de cet usage. Donc élément psychologique عنده علاقة بلا مونتاليتي، يعني الناس في المجتمع ديالنا واحد العادة ولا واحد التقليد
اللي استمر واحد المده طويله، وكانوا الاجداد ديالنا والاجداد ديالهم والاجداد ديالهم تيطبقوه، صافي ولات عاده وتقليد. كيولي ان داك هاد لاكوتيم هذا كيولي اوبليغاتوار، كيكون لي واجب. علاش؟ لان كاين واحد لا كرويونس بوبيلير، واحد المعتقد عند الناس بان هاد الحاجه راه اوبليغاتوار، حشومه، خاصك ما ديرهاش ولا خاصك ديرها. دونك هذا هو اناليزم بسيكولوجي. La coutume a été présentée comme source de droit pendant la période de protectorat. يعني التقاليد والعادات كانت سورس ديال الدروا في الفتره ديال الحمايه الفرنسيه المغرب. Elle se transmet de façon orale et n'a plus son poids et sa valeur. دونك هاد لا كوتيم هذا كان غير دي فاسون اورال، يعني ما كانتش شي حاجه مكتوبه، لا شي حاجه اللي هي شفويه، تقاليد كتوارث من جيل لجيل. Aujourd'hui, la coutume est reconnue par le législateur au niveau des relations entre les commerçants. Article 3 du Code de commerce. بالنسبة la coutume، بالنسبة la règle du droit marocain، كنلقاو لا كوتيم كنلقاو في ديك الحلقات اللي كتجمع بين التجار في لا كوتيم، العادات والتقاليد. دونك دابا نشوفوا لي سورس مودرن، المصادر الجديده. دونك كاين لا لوا. بالنسبه لا لوا ولا القانون، لا لوا هو لا كرياسيون دي لوا et la fonction principale du Parlement, de chambre, représentant et les conseillers. Mais il y a des exceptions. Donc, le canon ou la loi, شكون اللي كيخرج لا لوا هو البرلمان. الوظيفة الأساسية ديال البرلمان، البوفوار ليجيسلاتيف، السلطة التشريعية، هو لا كرياسيون دو لوا. البرلمان هو كيخرج باغ لوتوريزاسيون ديال لا لوا، المصادقة عليها. دونك مي كاين دي زيكسيبسيون ان لا لوا ما كيخرجوش لو بارلمون. في لوكا ديال ديليغاسيون فولونتير دو بوفوار ليجيسلاتيف او غوفرنمون، يعني البرلمان كيعطي واحد كيفوض، كيف تفويض للحكومه البوفوار اكزيكوتيف هي باش تخرج لا لوا. ارتيكل 70 دو لا كونستيتيسيون. ديليغاسيون دو بلان دروا، يعني التفويض دو بلان دروا بالقانون، يعني كيكون واحد التفويض بالقانون. الريفيروندوم دي بوبل، يعني كيكون يعني الاستفتاء. ريفيروندوم دي بوبل هو الاستفتاء، يعني انه كيخرج مثلا واحد شي حاجه، واحد القانون، وكيديروا الاستفتاء يصادق عليه الشعب واش يرفضوا ولا يقبلوا. لوا كي ايمان دو سوفران، كاين واحد القانون اللي كيخرجوا الحاكم الملك. état d'exception, article 51 de la Constitution. Procédure de la création des lois, c'est les procédures parce qu'il y a une loi, projet de la loi, le conseil de gouvernement et de la chambre de parlement, le secrétariat général, le conseil constitutionnel, le chef d'État, le roi, le bulletin officiel. Projet de loi, qui est procédure de la création d'une loi, qui va être une loi, أول حاجة كيكون تخرج المشروع ديال القانون، باغ اكزومبل لا لوا دو فينانس. من بعد لو كونساي دو غوفرنمون كيصادق عليه، كيمشي كيحطو البرلمان في دو شومبر ديالو، لي ريبريزونطون اي لي كونساي، مجلس النواب مجلس المستشارين. من بعد كيصادق عليه مجلس النواب مجلس المستشارين، كيمشي للسكرتاريا جينيرال الامانه العامه. من بعد لو كونساي كونستيتيونيل مجلس الدستوري. ابري لو شيف دو ليتا لو روا او لي بولتان اوفيسيال. دابا نشوفوا النوع الثاني ديال لي سورس مودرن هما لو ريغلومون. لو ريغلومون est un texte provenant du pouvoir exécutif et peut être sous forme، يقدر اي نص كيجي من السلطه التنفيذيه الحكومه كتعتبر ريغلومون، وكنلقاو فيه ثلاثه الانواع. كاين الظاهر اللي كيخرجوا الملك، كاين لو ديكري اللي كيخرج من البروميير مينيستر الوزير الاول ولا رئيس الحكومه، وكاين لاغيت اللي كيخرجوا لي مينيستر على حسب التخصص ديالهم. بالنسبه للظاهر هو ريغل جيريديك ايمانون دي روا، يعني بحالاش كيخرجوا الملك، الظاهر الشريف كيخرج من الملك. نوميناسيون دان غوفرنون باش يخرج مثلا واحد الحاكم ولا وزير ولا شي حاجه، ديريكتور جينيرال دو لا بونك دو المغرب اكسيتيرا، هادو كيكون ظاهر شريف باش كيتعينوا.
décret يعني règle juridique émanant de premier ministre le chef de gouvernement arrête règle juridique élaborée et signée par le ministre les ministres chacun de son secteur ministériel كيخرج من الوزاره حسب التخصص ديالهم كل وزير وكيخرج لاغيت ديالو aussi كاين لي سورس انتربريتاتيف يعني مصادر اخرى كنلقاو لا دوكترين ولا يعني الفقه القضائي. La doctrine, ce sont les réflexions et les travaux de l'ensemble des juristes, théoriciens ou praticiens qui participent à la formation, l'analyse, l'interprétation et à l'évolution du système juridique. La doctrine أو المذهب أو الفقه القضائي هو كيعتبر من المصادر ديال القانون المغربي. La doctrine هو دوك les réflexions ولا دوك les travaux دوك les recherches اللي كيديروها مجموعة من مثلا القضاة ولا مجموعة من الباحثين في مجال ديال القانون في المغرب وهذوك لي ريشيرش ديالهم لي طرافو ديالهم ولا لي تيوري ديالهم كيتعتبروا مصادر القانون المغربي. مثلا كاينه واحد النازله اللي ما هضرش عليها القانون المغربي ولا شي قضيه ما هضرش عليها القانون المغربي ولكن جاو ناس داروا ابحاث الناس متخصصين في القانون داروا ابحاث وداروا دي ريشيرش وداروا دي زاناليز دي زانتربريتاسيون وخرجوا واحد القانون ولا واحد النظريه. هذيك القانون النظريه كتعتبر parmi لي سورس برينسيبال ديال دونك بالنسبه لهاد لا دوكترين هو كتعتبر une source indirecte prise en considération par le Parlement au moment de la création des lois. المهم دابا فهمتوا سي كوا لا دوكترين. دونك نشوفوا سورس اخر ديال لا ريغل دو دروا اللي هو الاخير هو لا جوريسبرودونس يعني الاجتهاد القضائي لا جوريسبرودونس. Donc c'est quoi la jurisprudence? Ensemble des décisions du juriste relatives à une question juridique, c'est-à-dire comment on a résolu un problème, litige, les jugements et les arrêts prononcés par l'ensemble juridique du royaume. On les préserve dans l'archive. La jurisprudence أو الاجتهاد القضائي هو مثلا كنلقاو واحد الليتيج ولا واحد البروبليم واحد القضية في المحكمة نازلة ما كاينش شي نص قانوني اللي يتكلم عليها ولا يتكلم على الحكم ديالها. كيجي القضاة كيديروا واحد الاجتهاد قضائي. هذا الاجتهاد القضائي راه يعني بيان سور راه كيجي من بعد واحد البحث وواحد الريشيرش وواحد ليفور كبير هو كيتاخذ واحد الحكم واحد جيجمون واحد ديسيزيون. هاد الجيجمون ولا هاد الديسيزيون كيديروا في الارشيف وكتعتبر جوريسبرودونس وكتعتبر سورس ديال لا ريغل دو دروا. جيسبر انكم استفدتوا من هذا الفيديو هذا البارتي هذا. دونك او ريفوار et bon courage.